واش عمرك طرحتي هذا السؤال على راسك؟ كيفاش كان مسار المدرب وليد الركراكي كلاعب؟ واش كان ناجح ولا متوسط ولا كان على قد الحال؟ حنا دابا كنشوفوه كافضل مدرب في تاريخ افريقيا، كنشوفوه مول النيه اللي وصلنا للدومي فينال ديال المونديال، ولكن الحقيقه المره ان وليد الركراكي كلاعب داز من محطات اللي تقدر تهرس اي انسان. تخيل معايا واحد كيتقاتل باش يوصل للاحتراف حتى كيوصل لسن 25 سنه، وفي اللحظة اللي كيقول أنا وصلت كل شيء كيتفرقع عليه في يديه. الإفلاس والبطالة عن العمل لشهور، وإصابة كتطيح الجبل، وصفقات عالمية اللي ضاعت في آخر ثانية بسبب غدر الوكلاء. قصة وليد كلاعب هي أكبر درس في الصبر وكيفاش تحول الخيبات لنجاح أسطوري كمدرب. وجدوا راسكم حيث اليوم غادي نحكيو القصة اللي ما حكاهاش ليكم وليد في الندوات الصحفية. بقى معايا حتى الاخر باش تعرف السطورية ديال راس لافوكا كاملة. الحكاية بدات في سنة 1975 في ضواحي باريس، وبالضبط في مدينة كوريباي إيسون. وليد زاد وسط أسرة مغربية بسيطة. الوالد والوالدة ديالو كانوا كيتقاتلوا باش يوفروا لقمة العيش للأولاد ديالهم. ووليد كان من صغره مهووس بشي حاجة اسمها كرة القدم، كان كيجري ورا الكرة فيما كانت في الأحياء الشعبية حتى كيطيح عليه الظلام. ولكن كان كاين واحد العائق اللي كبير. العائلة ديالو كانت كتآمن باللي القراية هي اللي كتوكل الخبز وماشي كرة القدم. والوالد ديال وليد الركراكي كان صعيب في هذه المسألة، وكان كيقول ليه إلا بغيتي تلعب كرة القدم جيب لي الدبلوم ديالك هو الأول. هنا وليد لقى راسو في تحدي، خصو يرضي الوالدين ديالو وخصو في نفس الوقت يتبع الحلم ديالو. وفعلا وليد قدر يدير المستحيل. وليد قرا وتفوق وقدر يحصل على دبلوم في المحاسبة، وهكا لقى راسو حر باش يتبع الشغف ديالو. دخل أول مرة لمدرسة كروية صغيرة سميتها اسكورفيسون، وتماك بدات الموهبة ديالو كتبان. واخا الفريق كان مغمور، ولكن وليد كان كيتقاتل وكيلعب بالنفس ديالو في داك الفريق، وهذا الشيء اللي لفت انتباه المدربين. وفي ديك الفترة كان واحد المدرب اللي شاب سميتو رودري غارسيا شاف وليد واحد الجرينتا اللي نادرة، شاف فيه واحد المدافع اللي كيقرا اللاعب واخا الجسم ديال الوليد ما كانش ضخم. هنا وليد طلع من الفريق الاول وبدا كيصنع الاسم ديالو في الدرجات السفلى في فرنسا. ولكن تخيلوا معايا وليد بقى كيتقاتل في الهوات حتى وصل لسن 24. فهاد السن كيكونوا اغلب اللاعبين سناو مع فرق كبيره، ولكن وليد كان باقي كيجري في تيرانات الخلا وملاعب الاحياء. وفي سنه 1998 وليد انتقل لفريق راسينغ كلوب فرانس، وتما لعب 18 ماتش وقدم مستوى كبير. وليد كان كيشوف الاصدقاء ديالو والناس اللي في السن ديالو كيطيروا في البروميير ليغ، وهو باقي كيحلم غير فرصة واحدة باش يورينا العالم شكون هو الركراكي. الصبر ديال وليد كان طويل بزاف، ولكن الجائزة كانت قريبة، عرض احترافي من نادي تولوز الفرنسي. وفي سنة 1999 وليد سنى أول عقد احترافي حقيقي في الحياة ديالو في سن 25. وليد دخل فريق تولوز اللي كيلعب في القسم الثاني، وبسرعة فرض راسه كواحد من أحسن المدافعين في الفريق. وليد ساهم بشكل كبير بصعود فريق تولوز للقسم الأول، وأخيرا الحلم ديال وليد الركراكي تحقق. هنا وليد غيلعب ضد أولمبيك مارسيليا وباريس سان جيرمان وفريق ليون، الأضواء والكاميرات والصحافة. ولكن هنا وقعت الصدمة اللي تقدر تنهي أي مسار. نادي تولوز غرق في أزمة مالية تاريخية، الإدارة ما بقاتش قادرة تتخلص الموضوع ديال الفريق. هنا الفريق هبط من القسم الثالث بقرار إداري، واللعابة لقاو راسهم في الشارع بدون مستحقات. وليد الركراكي اللي يلاه بدا كيتذوق طعم الاحتراف لقى راسو عاطل عن العمل لمدة 6 أشهر. تخيل معايا النفسية ديالو كيفاش غتكون 6 شهور وهو جالس غير في الدار بلا فريق وبلا صالير وبلا منافسة. هذيك الفترة كانت هي الاختبار الحقيقي لوليد الركراكي، واش غيستسلم ويخدم بالدبلوم ديال المحاسبة اللي عنده ولا غيتقاتل على الحلم ديالو مرة أخرى. وليد اختار باش يتقاتل مرة أخرى، وفي نوفمبر سنة 2001 جاب له
الله فريق أجاكسيو اللي كان كيلعب في القسم الثاني. وليد دخل هذا الفريق في نصف الموسم بواحد الجرينتا كروية اللي كبيرة اللي خلاته يتصنف كأفضل مدافع في ذاك الموسم، وفي ظرف 6 أشهر فقط طلع مع فريق أجاكسيو من القسم الأول. ولكن هاد المرة بقات الأمور مستقرة ودوز معهم 3 سنين من الذهب، وهذا التألق هو اللي فتح له بوابة المنتخب المغربي سنة 2001. وليد ولا هو الظهير الأيمن في المنتخب اللي ما كيتزحزحش، وشفناه كيفاش حرط الملعب في كأس إفريقيا سنة 2004 مع بادو الزاكي في تونس، وشفناه كيفاش بكى من قلبه فاش ضاع النهائي في 2004. هذيك البطولة خلت الأندية الإسبانية تراقب وليد، وهنا جاه العرض من فريق راسينغ سانتاندير الإسباني. الانتقال للليغا الإسبانية كان هو القمة. هنا وليد لعب ضد فريق ريال مدريد والبارسا، ولعب ضد النجم رونالدينيو. وليد دخل إسبانيا بحماس كبير، ولكن القدر والمكتب كان عنده رأي آخر. في الأيام الأولى ديالو مع الفريق تعرض لإصابة قاضية في الركبة ديالو، وبالضبط في الرابط الصليبي اللي غيباته 6 أشهر عن الملاعب. وليد رجع وتقاتل ولعب في النصف الثاني من الموسم كأساسي، ولكن الإصابة بقت تبعه في حال الظل ديالو، والموسم الثاني لعب غير 7 ديال المباريات، ومع الأسف في الموسم الثالث ما لعب حتى دقيقة. وفي سنة 2007 فاش كان كيحاول يجمع راسو جاه عرض العمر من ويست هام يونايتد في الدوري الإنجليزي. هنا وليد مشى لندن واتفق معاهم على كل شيء، وكان وليد باغي يسني العقد، ولكن واحد المشكل اللي غريب ما بين وكيل الأعمال ديالو وإدارة النادي اللي خلت الصفقة تطير في آخر ثانية. هنا وليد رجع لفرنسا مكسور الجناح، لعب شوية في نادي ديجون وشوية في نادي غارونوفول، وهنا سال المسار الاحترافي ديال وليد في سنة 2009. إلا شفتي هذا المسار غتقول عليه لاعب مسكين عذبو الحظ، ولكن وليد كان كيوجد واحد الحاجة اللي أكبر. باش اعتزل الاحتراف في سنة 2009 وليد ما مشاش وجلس في القهاوي ولا دار مشاريع بعيدة على كرة القدم. وليد رجع لواحد النادي الهواة اللي سميتو يوآس فلاوي سنة 2010، ماشي باش يلعب ويموت كرويا، لكن مشى باش يقرا. هذيك المحطة كانت هي المختبر ديال وليد الركراكي كمدرب. كان وليد كيلعب معاهم وفي نفس الوقت كيساعد المدربين، وفي نفس الوقت كان كيحضر الندوات التكوينية، وكان كياخد طيارة لفرنسا باش يمشي يتفرج في بيب غوارديولا كيفاش كيدرب. وكان وليد ديما كيقرا على التكتيك التدريبي. وليد هنا عوض النقص اللي كان عنده كلاعب بسبب الإصابات والاحتراف اللي جا معطل بقوة معرفية كبيرة كمدرب. وليد ما خلى حتى دبلوم وما خلى حتى شي دورة، حتى لقى راسو واجد باش يبدا الرحلة ديالو اللي كنعرفوها حنا كاملة، من مساعد للمدرب رشيد الطوسي، من مدرب الفريق الفتح الرباطي وفريق الوداد البيضاوي، وصولا للمجد العالمي مع أسود الأطلس. قصة وليد الركراكي كلاعب كتعطينا واحد الدرس اللي قاصح. ماشي ديما داكشي اللي بغيتي هو اللي كيوقع، ولكن ديما كاين واحد الخير اللي مخبيه الله ليك. وليد الركراكي ما كانش نجم بحال حكيمي ولا زياش، ولكن المعاناة اللي داز منها كلاعب هي اللي خلاته يكون كمدرب اللي كيحس باللعابة وكيعرف يجمعهم. الصدمة ديال نادي تولوز والبطالة والإصابة في الدوري الإسباني هي اللي سقلت الشخصية ديال وليد الركراكي وخلاته يكون صبار ومكافح. هاد الشخصية هي اللي تشوفناها في المونديال ديال قطر، وهي اللي كتخلينا اليوم نثيقوا في أي حاجة كيديرها وليد. نتمنى تكون هاد القصة عطاتكم واحد الحافز باش عمركم تستسلموا واخا تسد جميع الأبواب في الوجه ديالكم. وقبل ما نمشي قولوا لنا في التعاليق شنو هي أحسن ذكرى عندك مع المدرب وليد الركراكي، وما تنساش تدير لايك وتبارطاجي هذا الفيديو مع الأصدقاء ديالك. شارك معهم هذا الفيديو باش يعرفوا قصة راس لافوكا. وهنا كنكون وصلنا لنهاية الفيديو. كان معكم كالي، تهلاو.